هلا جاي حتى نتسوق شوي واخذ ترمزات ازاز، لان هاد جاي عليه غير فرع غير مكان. فجينا هون يا عيني نزيد غير السنة. تعي ماما تعي شوفوا، تعرفوا شو هاي السنة رح احضر بكير كتير اغراض راس السنة وهيك. شوفي ماما شو حلوين عن جد كثير حلوين، بس لسه ما تابعت انا شو design السنة. شوف في اشياء كمان عن جد. تعي تعي wow ايه عمري عن جد في شغلات كثير حلوة. بس خلينا نعتمد نشوف الزينة شو بدنا نجيب السنة، بدنا نزين. لكن شوفوا هلا انا اخذت هون قصص للبهارات هون تبعت الشاي وهيك، هدول اخذتهم لوحدهم بس بدي لبق لهم صينية. شفت هاي صراحة حبيتها أكثر من الأشياء اللي شفتهم غير. لا فيها تلزيق ولا فيها شيء. ما في ايدين. بس هي لونها غامق. هاي كثير في علاء. لونها غامق بس. هاي كثير غامقة. أنا أخذت لأنه قصص البهارات فاتح، يعني الخشب الفاتح. طيب هون شو؟ لا هاي تبعيت السلطة السلطة وهيك ما بتزبط. كثير غامق. ما عم تحكي عن هي كمان حلوة. لا خلص شفنا طناجر هون، بدي ارجع لهم مرة ثانية. والله انا حبيتها كثير، يعني هدول اخذتهم هيك صغار. هلا هاي ما مبين عليه شو. لا بس اخذت هيك كم غرض عرفتوا، واخذت كمان هلا بس قصة عم بفرجيكم اياهم. اخذت اغراضي تبعوت المطبخ اللي حبيتهم وتوفقت فيهم، بس بما انه هون في اشياء للحديقه وهيك بنطلع بنشوف اذا في اشياء بتلزمنا بناخذهم معنا. بس مو لازمنا كثير شغلات، بس هون والله في شغلات لجوا لجوا هيك. بس هون كمان عم شوف، يعني انا عم بمشي عيوني عم بشوف الشغلات لازمتني، برجع لهم بعدين. والله شوفوا في اشياء هون، هاي للاولاد حلوه. تعالوا نشوف في اشياء هني، عم شوف شوف شغلات تلزمني هون لبعدين، يعني بجي اجيبهم بعدين. هون تبع التخييم. شوفي هيك شيء حلو للشوي، ما حصير. تذكر قديش كنا ناخذ معنا 11. شو فرجيني هون كلها عدة تخييم كاملة للتخييم، ما في شيء حبيبي لازم. هاي الإضاءات ايه. لا المناهل اكيد لا، هذا ما حيجي بريتشو زغطور يعني. حبنا اكسسوارات، مو شوي قصدي مجمر. ايه هون قصص التخييم. لا والله السنة لازم نطلع على البر ريتشو. صرنا كم سنة ما طلعنا؟ عنا عنا عدة وما عم نطلع. لا لا حبي اجيب بعدين، ومعه قد واقفة كمان اخذ هذا.